ينبغي أن نحذر من البدع في الدين عامة، وبدعة المولد النبوي خاصة، فليس عليها دليل من كتاب ولا سنة ولا فعل الصحابة ولا القرون المفضلة، فيسعنا ما وسعهم. ألستم يا وهابية تحتفلون بمناسبات أسيادكم، ترقصون فيها بلحاكم الطويلة أياما وليالي، تصرفون فيها أموالا طائلة وتجيزون ذلك، وأما مولد الرسول عليه الصلاة والسلام فتحرمون. يا ويلكم من الله. تقولون ما لم يفعله الرسول لا نفعله. هل قال الرسول عليه الصلاة والسلام تسموا بشيخ الإسلام؟ من أين جئتم باسم شيخ الإسلام لإمامكم الفيلسوف المجسم ابن تيمية؟ وهل قال الرسول صلى الله عليه وسلم تسموا باسم المجدد الإمام؟ من أين جئتم باسم المجدد الإمام لقرن الشيطان محمد بن عبد الوهاب؟ من أين أجيبوا؟ هل قال الرسول عليه الصلاة والسلام اطبعوا صحيح البخاري وصحيح مسلم والكتب السبعة؟ هل قال الرسول صلى الله عليه وسلم أنشئوا حلقات لختم صحيح البخاري وصحيح مسلم وحلقات لختم موطأ مالك؟ وكل ذلك أنتم تفعلون. ألستم في مكة والمدينة عند ختم القرآن في تراويح رمضان تقرؤون دعاء تسمونه دعاء ختم قراءة القرآن، وهذا لم يرد في حديث صحيح أو ضعيف أو موضوع، إنما هو مما ألفه بعض المسلمين وجمعه، وأنتم تقولون لا توجد بدعة حسنة. إذن هو بدعة ضلالة بزعمكم.